بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا اليوم لزمة الكحة أو كحة العادة عند الأطفال. هابت كف استشارة طبية. طفلتي عمرها 10 سنوات تعاني من كحة جافة خشنة منذ شهرين، متكررة مستمرة خلال فترة النهار وأحيانا قبل النوم، وتختفي تماما أثناء النوم، وما عدا ذلك فهي طبيعية وبصحة جيدة ولا تشتكي من أي شيء. وقد صرف لها عدة أدوية ومنها بخاخات الربو من غير فائدة، ويقول الأطباء أن صدرها نظيف، كما صرف لها مضاد حيوي وعلاج ارتجاع المعدة دون فائدة، وأصبح من حولها ينزعج منها ويرثي لها رغم عدم اهتمامها هي بالأمر. ما هي المشكلة وما العمل؟ الحالة تسمى لزمة الكحة أو كحة العادة هابت كف، وهي كحة متكررة جافة ولعدة مرات في الدقيقة رغم عدم وجود أي سبب عضوي أي مرضي لها لاستمرارها، وتحدث معظم الحالات في عمر الدراسة بين 6 إلى 10 سنوات في الأغلبية الذكور والإناث، وكثيرا ما يكون بدايتها التهاب فيروسي في الحلق، حينئذ يحدث ما يشبه الشعور بشيء في الحلق، فتصبح لدى الطفل عادة بإحداث هذه الكحة المتكررة، وقد تستمر عادة أسابيع وأحيانا شهور ونادرا سنة أو أكثر. ما هي بالضبط أعراضها؟ كما ذكرنا هي كحة جافة متكررة ولعدة مرات في الدقيقة، تزيد بتواجد الأهل أو في المدرسة، وقد تستمر طوال اليوم، وقد تكون خفيفة أو متوسطة أو شديدة. والعلامة المميزة لهذا النوع من الكحة أي كحة العادة أو لزمة الكحة هو أنها تختفي تماما بعد أن ينام الطفل، وأحيانا عندما ينشغل بشيء ما، ورغم فخامة وخشونة الكحة الملفتة للنظر إلا أن الطفل مرتاح بين النوبات وغير متأثر بها. هذا النوع من الكحة قد يكون مصحوبا بصعوبة هذا النوع من الكحة لا يكون مصحوبا أبدا بصعوبة في التنفس أو أزيز في الصدر، والتي هي من أعراض الربو، والتي عادة في حالات الربو تغلب الكحة الليلية أثناء النوم. وكيف تشخص الحالة؟ بأخذ تفاصيل الحالة يتضح التشخيص بتوافر الأعراض سالفة الذكر، وبالفحص لا يجد الطبيب أي سبب مرضي للحالة، ولا يلزم عمل فحوصات أو أشعة إلا عندما يكون التشخيص غير واضح، وذلك نادر. وما هو الحل؟ ما هو العلاج؟ عادة ما يكون الطفل قد راجع أكثر من طبيب وأكثر من مرة، ووصفت له عدة علاجات متكررة، أدوية الكحة والحساسية، أدوية الربو، مضاد حيوي من غير فائدة. من المهم أولا أن يطمئن الأهل أن الطفل في صحة جيدة ولا خطور عليه ولا فائدة من العقاقير الأدوية، كما أن الحالة ليست بسبب اضطراب نفسي. العلاج في الأساس هو علاج سلوكي لتعديل هذا العادة لمساعدة الطفل على كسر هذه العادة، عادة الكحة، ويكون ذلك بالطرق الآتية. أولا تحفيز الطفل على محاولة كسر عادة الكحة وتشجيعه ووعده بالمكافأة عندما يتجاوب. 2 كسر دائرة الكحة المستمرة ببعض الوسائل التي تشغل عنها، وأكثرها فعالية العلكة الخالية من السكر معظم الوقت، والإيحاء له بأنها علاج، وأن نشجعه بأن يستمر عليها إلى أن تخف. وبالتشجيع والتحفيز لوحظ أن هذه الوسائل تفيد وتخف الكحة تدريجيا، وكذلك إعطاء رشفات متكررة من الماء أو العصير عندما يحس بالرغبة في الكحة، وذلك فعال في معظم الحالات. وقد لوحظ أن هذه الوسائل لها تأثير ودون أضرار بالتأكيد، كما أن التفاعل الإيجابي للطفل مع الطفل ولا ننسى تذكيره بالمكافأة حين يتغلب عليها ويحاول ذلك، ونتوقع أن تخف تدريجيا ثم تختفي، وقد تأخذ أسابيع أو شهر أو أقل. في بعض الحالات تكون الكحة على شكل نحنحة، وكأن الطفل يحاول تنظيف حلقه throat clearing cough، وهي أحد أشكال كحة العادة، ويتم التعامل معها بنفس الأسلوب السابق. في حالات قليلة جدا جدا قد يكون التوتر النفسي عند الطفل أحد العوامل لاستمرارها، وبالذات في المدرسة، خاصة عندما يكون هناك
شيء مؤثر على نفسية الطفل، وبالتالي في هذه الحالة ربما يستدعي استشارة الطبيب النفسي، وهذه حالات نادرة، ولكن في معظم الحالات ليس لها علاقة بالحالة النفسية للطفل أبدا. باختصار، لازمة الكحة هي عادة وهي مصدر قلق إذا لم تشخص لاستمرارها، ويوفر فهم الحالة والتعامل الصحيح معها الكثير من العناء والقلق لدى الأهل، وبالمعالجة المناسبة يمكن السيطرة عليها. والله الشافي والمعافي. شكرا.